سيدنا السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقه جديده من دراجون ايج انكويزيشن على واتش ويرز جيمنج شانل. كيف ما تشوفوا فكنبان لكم اني بدلوك شويه، عارفين مع الصهد اللي كاين حاليا فنقصت شويه. نقصت في وسط شهر رمضان او تقريبا في البدايه تاع شهر رمضان فاش بدا تيسخن الحال شويه بزاف، باسكو انا ما سجلتش تقريبا من قبل من شهر رمضان لاني كنت حاولت نوجد الخدمه ديال رمضان كامله تقريبا واحد 33 حلقه ولا 34 حلقه تقريبا، باش يلاه في رمضان الانسان يحاول يجتهد شويه في العباده الى غير ذلك، وكيكون عاوتاني الزيارات ديال العائله وداكشي فما تيكونش الوقت بزاف باش يلاه تهتم مثلا بالريكورد وبداكشي اللي تيرافقوا المونتاج والموديفيكاسيون الى غير ذلك. سو نرجعوا للاساسي اللي عندنا هنايا سيكو اننا اتفقنا اننا غادي نحاولوا نديروا واحد البرنامج معين اللي نحاولوا نمشيو عليه في سميتو في التحركات ديالنا وصل لوجو، خصوصا اننا قربنا بزاف من لافان ديال لوجو. نقدروا نقولوا اننا تقريبا بقاتنا واحد 25%، ما وصلش 30% ولكن 25% اللي بقاتنا في لوجو عموما، والقصه الاساسيه ما بقاش فيها بزاف. هذه الفتره ديال التوقف كانت مفيده ليا بالنسبه ليا انا باش يلا نحاول نيفاليوي هذوك لي ميسيون اللي مازالين في المهمه الاساسيه او في القصه الاساسيه، شحال تقريبا ديال الوقت غنحتاجوا ليهم وشحال هما في العدد. فعددا ما بقاوش بزاف، بقاو تقريبا ثلاثه ديال لي زيتاب، جوجات كبار يقدوا ياخذوا تقريبا ما بين جوج تسويع حتى ثلاثه الى اكسبلوريتي على خاطرك مزيان وسميتو خديتي راحتك في الديبلاسمون وداكشي. وكاينه بيناتهم واحد ليطاب لي صغيره ما فيهاش بزاف، فيها شويه ديال الحوارات وداكشي وفيها شويه ديال لي ريفيلاسيون. المهم ما علينا، هادو كاملين مجموعين على بعضياتهم غيعطوك واحد 6 تسويع حتى 8 تسويع بالحلقات، غتجيك ماكسيموم واحد 10 الحلقات تقريبا. الوغ كو من ناحيه لي لوكاليزاسيون بقاو لنا جوج ديال لي لوكاليزاسيون لي ماجور واللي كبار واللي فيهم بزاف ديال لي كومبا ديال دراغون، فيهم اربعه ديال لي دراغون اللي مازالين. عندنا دراغون في المنطقه ديال لي طومب امرود، وعندنا دراغون في المنطقه ديال ماشي دراغون انما ثلاثه ديال دراغون في منطقه ديال لومبريز دو ليون. الى جينا عاودنا نشوفوا عاوتاني عندنا دراغون اخر مازال في لا كوت اوراجوز، خاصنا نمشيو ناخذو سميتو فينسومير، خاصنا نمشيو نقتلوه. دونك فعندنا شويه ديال الخدمه وشويه موزعه، سيرتو هاد لي ميسيون صغار اللي حنا توعدنا اننا نحاولوا نديروهم قبل ما نطلونصاو في لي زون الكبار اللي مازالين. سو فخرجت بواحد القرار اللي جوبونس انه من صالح ديالكم نتوما كمتفرجين، وهو اننا نحاولوا اولا اننا غنصفيو جميع لي ميسيون اللي موزعين على لي لوكاليزاسيون المتفرقين، هذوك لي ميسيون صغار وحتى هذوك لي لوكاليزاسيون اللي هما دي لوكاليزاسيون اللي كتدخل لهم مره واحده وتتخرج، اللي غنشوفوهم دابا في لا ماب غنديروا بحال هكذا وغادي تشوفوهم. ندير لا ماب دو موند بحال مثلا الكاير اوسوين، او لا مثلا هنا الكلواتر دو فالونس، او لا مثلا هاد لو طومب بيردو دو ديرتامين، هادو تتمشي لهم مره واحده وتتقضي هذاك الميسيون اللي فيهم وتتخرج، ما كتبقاش تعاود ترجع لهم الا ما كملتيش لا ميسيون اللي كيبقاو مفتوحين. دونك فهادو تا هما غادي نحاولوا ان شاء الله نحيدوهم. من بعد ما نحيدوهم ان شاء الله بعد غادي نديروا لي طومب امغود ونديروا لومبريز دو ليون، باش يلا ان شاء الله في الاخر ديال لو جو غادي نتبرونشاو مباشره مع القصه الاساسيه، ما غنبقاوش نطلقوها حتى نكملوا لو جو. علاش وعلاش في الصالح ديال المتفرج؟ لانه كيف ما تعرفوا لي جو ار بي جي دائما ما تسمعوا واحد المساله انه اغلبيه ديال الناس اللي غتسولهم على الجو ار بي جي سيرتو الا ما كانش من المحبين ديال لي جو ار بي جي، كان يعني واحد الافيرج جيمر، يعني واحد الجيمر اللي تيلعب جميع لي جو تقريبا، يعني كيلعب الاف بي اس، لعب الار بي جي، لعب الاستراتيجي، يلعب البلاتفورم، يلعب كل شيء. فغالبا تيعطيك واحد الانطباع او تيقول لك انه الار بي جي، هذا هو التعبير الصحيح وهذه الكلمه الصحيحه، ان الار بي جي خلى عنده واحد الانطباع ضعيف على القصه. بحال مثلا حاليا تمشي تسول اي واحد تقول ليه لعبتي دراغون ايج، مشيتي لعبتي مثلا ويتشر، يقد يقول لك ساليت الويتشر ويقول لك القصه ماشي شي حاجه. اشنو هو المشكل اساسا؟ المشكل اساسا كاين في واحد المساله اللي الا ما كنتيش واعي بها فهي كتخلي عندك انطباع سيء، هو انه المهمات الاساسيه تيكونوا ممكن انه يوقع بيناتهم واحد التباعد كبير الا مشيتي بديتي كدير في المهمه الثانويه، وسيرتو الا كان عندك واحد الاجبار معين من طرف لو سيستيم او النظام تاع اللعبه بانك خصك تجمع واحد القدره معينه او واحد القوه معينه او واحد النقاط معينين باش تفتح واحد الايطاب اخرى في القصه الاساسيه. فشنو تيطرى في دماغك؟ فانت تيطرى واحد التباعد ما بين الاحداث ديال القصه الاساسيه ينقص هذاك التاثير ديالهم في سميتو في العواطف ديالك، وبالتالي هذاك الامبليكاسيون ديالك او هذاك
التفاؤل ديالك مع القصه، ما كتبقاش متعاطف مع الابطال، ما كتبقاش كتحس بهم الى غير ذلك. ماشي بحال مثلا الى لعب واحد الاف بي اس كلاسيك في ستوري لاين، كتلقى القصه كامله في 6 سوايع تضربها مثلا في عشيه، كتحس براسك بحال دوزتي واحد الفيلم طويل، ولا بحال كنتي مريح في السينما كتعيش مع القصه مزيان، لانك كدوز من ايطاب لايطاب من ايطاب لايطاب وغادي داكشي متصل مع بعضياته. الوغ في الار بي جي تقد تاخذ راحتك، تقد تريح فيه حتى نص عام، تريح فيه 6 شهور، كل مره تلعب شويه تمشي تخدم قصة أساسية وشوي خصك تطلع في النيفو، لأن القصة أساسية مكتقدش تدوز، ولا ما خصك تفتح لك توصل واحد النيفو كيفاش كتمشي تريح تمشي تخدم واحد شوية ديال لي ميسيون سكوندير، دي بلاصة لبلاصة بعيدة، وبعد كترجع القصة الأساسية. كيفما قلت لكم تينقص شوية داك الأمباكت وداك التأثير ديال الأحداث عليك، وتا هداك التناسق والحبكة ديال الأحداث كتولي كتبان لك أنها ما متماسكاش. هي ماشي هي اللي ما متماسكاش، ولكن التوزيع ديالها على الخط الزمني يكون في مشكل. وصراحه تحدي، ما يمكنش لك عاوتاني تخدم واحد الجو ار بي جي وما يوقعش فيه هذه المساله هذه، لان الجو ار بي جي سيرتو الاوبن وورلد، هذا هو التحدي ديالهم، هو كيفاش انني نخليك حر تمشي دير اللي بغيتي، وفي نفس الوقت نخلي القصه كتحتفظ بهذاك الجماليه ديالتها والروعه ديالتها والتاثير ديالها عليك، وما تمحاش مع كثره المهام ومع كثره الديبلاسمون الى غير ذلك. اذا الا كنتي واعي بهذه المسائل تختلف التقييم ديالك القصه كيفاش كدوز وكيفاش كتاثر فيك الى غير ذلك. سوف انا غادي نحاول انني نتخطى هذا المشكل هذا، وشنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا اننا نحيدوا كاع لي ميسيون سكوندير كلهم، ونحيدوا لي لوكاليزاسيون سواء الصغار سواء الكبار، وفي الاخر تبقى لنا هذيك 10 الحلقات ولا واتيفر اللي بقى، ماشي مشكل. في الاخر غادي شحال ما جابت غادي نبقاو في الاخر ان شاء الله غير مع القصه الاساسيه، تنساليو الوجوه ديالنا باش يكون هذاك كيف ما قلت لكم، باش يكون هذاك لامباكت ديال القصه، وتخلي عندكم ان شاء الله واحد انطباع زوين. يعني فاش يسولك شي واحد واش شفتي دراغون ايج، غتقول ليه شفتو، كيدير القصه ديالته غتقول ليه زوينه مؤثره. دونك فهاد الشيء اللي كنقلبوا عليه، انه فاش كتفاعل مع القصه كتاخذ منها شي حوايج زوينين، لانه ما يكونش عندكم هذاك التفكير تاع انه راجوه غير جوه. لا، الجوه هو انتاج ديال البشر، وفاش اي حاجه هي منتج ديال البشر، قد بغيتي انت ولا كرهتي انت الشخص اللي كتصايب هذيك الحاجه، فانت كتحط فيها احاسيسك، كتحط فيها افكارك، كتحط فيها فلسفتك، وانت والمتلقي الا كان تعرف يستخرج هذاك الشيء، فهو بطبيعه الحال تستفد من هذوك المسائل، تستفد من تجربه هذاك الشخص، هذوك المبدعين، هذوك الناس اللي تصايبوا الوجوه، فانت تستفد من تجربتهم في الحياه، من نظرتهم للعالم، من افكارهم سواء السياسيه سواء الاجتماعيه سواء الفلسفيه اللي حاطينها في وسط اللعبه. سو جو بونس اننا خدينا وقتنا في الهضره مزيان. سو غادي نمشيو نشوفوا هنا كان عندنا واحد العلامه ديال الاكسكلاماسيون، نشوفوا بلاك وول شنو عنده، وبعد نبروسيديو نحاولوا اننا من بعد نطلعوا لاطاب الاستراتيجيك، ولا بوتيتر نمشيو عند كول نحاولوا نعطيوه هذيك لاميولات ديالته، لانه جو بونس غادي تكون عندها شي انتراكسيون، لانه خصنا نعطيوها ليه باش تكمل لا ميسيون. سو جو بونس انها غادي تكون عندها شي مخارج الحروف فاش كيدخلوا ديال الدارجه مع العربيه الفصحى مع الفرنسي مع كلشي، فجو بونس انه او اظن انه غادي تكون عندها من موراها شي حاجه، سيرتو كول القضيه امبليكا فيها حتى سولاس، يعني غادي يكون شي تفاعل بيناتهم، جو سي با كيفاش غادي تدور الامور. حتى بالنسبه للبلاك وولف جو بونس انه كاين شي حاجه اللي مهمه، داكشي شعطينا هاد العلامه ديال التعجب هنايا. سو غادي ننطلقوا بلا ما نضيعوا الوقت، تقريبا دوزنا واحد جاي 10 دقائق دابا اولا 9 دقائق في الهضره، مي بون مزيان الانسان يقدم للحلقه وباش نعرفوا مستقبلا شنو غادي نديروا. Vous voulez un verre? Je ne dirai pas non à un peu de compagnie. Quand j'étais petit, il y avait des petits morveux qui traînaient près de chez mon père. Un jour, ils ont trouvé un chien, une pauvre bête, qui voulait juste manger. Ils l'ont attrapé, lui ont mis une corde au cou, et l'ont pendu. Vous savez ce que j'ai fait? Vous les avez arrêtés? Vous avez détaché le chien? Je n'ai rien fait. Rien du tout. Je pleurais. Je le voyais se débattre.
se tordre dans tous les sens. Et je me suis retourné. Je suis rentré et j'ai fermé la porte. J'aurais pu le dire à mon père ou prévenir quelqu'un. Mais non, j'ai fait comme si de rien n'était. Vous n'étiez qu'un enfant, après tout. J'étais assez vieux pour savoir que le chien souffrait et que c'était mal. Je suis presque aussi responsable que ces morveux. On peut tous agir pour rendre le monde meilleur. C'est juste plus facile de fermer les yeux. Toute noble cause mérite son lot d'efforts. Regardez-vous. Vous auriez fait ce qu'il fallait. Le monde a de la chance d'avoir des gens comme vous. Il y a toujours un chien quelque part. Un pauvre bâtard qui traîne là où il ne faut pas. اوكي صراحة حوار شوية غريب اش سي با لانه ماشي يديرش كونكلوزيون بوتيتر غادي يكون غادي يفتح شي حاجة اخرى شي تفاعل اخر مي بون الميساج اللي قالوا في الاخر ممكن بوتيتر انه غادي ترتب عليه شي حوايج اون فوا ان شاء الله نشوفوا هذه حتى هي جو بونس غادي تكون عندها شي حاجة ما اعطينا نتفاعلوا معاك اوكي هاد لي بوغ ديال لي زانتيراكسيون مشاكل معاهم بون كاع لي زير بي جي تيعانيو منهم مع خاد تتبعهم باتشات ضروري كيبقى كيطرا باسكو سي ديبوندون سميتو ديبوندون لا كونفيغوراسيون ماتيريال ديال البي سي ديالك باسكو كيطراو بحال هكا دي زانتيراكسيون ما بين لو كود وما بين الطريقه ديال المعالجه ديال البروسيسور الجينيراسيون ديالتو الموديل ديالو بزاف ديال اللعيبات هما اللي تاثروا في هاد البلانات هادو سكيفي فالاحتماليه ديال لي زيرور تتكون دائما وارده كتشوفوا انها باغا تهضر حيدات القطار ديالها ولكن بون ما علينا نمشيو نهضروا مع سيم دائما تيكون عندها باسكو هي دريه باش ديروا هاد المساله في بالكم تيكونوا عندها دائما شي مهمات كتعطيهم لك دونك غادي نحاولوا نهضروا معها فو بوفي دائما اختاروا هادي فو بوفي نو زيتر اوتيل vous n'auriez pas une autre utilité à me suggérer pour la charge vous avez scellé la faille principale à l'inébranlable mais la forteresse grouille encore de démons d'engeance et d'autres joyeusetés On pourrait y aller avec Rocky et quelques autres. Ils s'y connaissent en démolition. On ne sait pas refermer une faille, mais on peut enterrer ces vermines sous des tonnes de pierres. Ok, parle-moi de la charge déjà, hadarch maha, donc tu peux te faire le message. On plus tard. Ok, good. N'aoudou n'choufou hadi. Ah bon. C'est que je suis allé. Elle était à ou de charge là. Tu es à ou de charge à smichou là. Chouf, je vais te dire d'abord. عافاك بليز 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 بغينا نهضروا معاك بليز بغينا نهضروا معاك بليز عافاك اوكي ما علينا نمشيو نهضروا مع ايرون بول شحال هادي ما هضرتش معاه صراحه بون الحلقه ديال اليوم غنحاولوا ماشي غير الحلقه ديال اليوم نحاولوا نديروا واحد ثلاثه ديال الحلقات اللي فيهم شويه ديال نهبطوا شويه الريتم ما نبقاوش نديروا دي ميسيون اساسيين وداك الشيء اولا دي ميسيون اللي فيهم دي بلاسمون والمناطق مفتوحه نحاولوا نهضروا شويه مع الانتوراج ديالنا شحال هذه ما هضرنا معاهم كيفاش تنديطاشاو عليهم رجعوا الناس للموضوع فخصك دائما تحاول ما امكن ترجع تهضر شويه مع الانتوراج ديالك باش يبقى دائما داك الترابط وفي نفس الوقت كديبلوكي مسارات جداد ويمكن دي ميسيون جداد على الطاب استراتيجيك وبوتيتر تاديكات في المناطق اللي انت تتزورهم وفي لي لوكازاسيون اللي تتمشي ليهم اذا نهضروا مع ايرون بول Ces trucs pyrotechniques qui en mettent plein les yeux, c'est pas mal pour déstabiliser un adversaire. Ils vous regardent être en flammes et ils oublient de se protéger. Et paf, vous les plantez dans les reins. Si vous pouvez faire des tours comme ça, alors vous êtes pas loin de faire du gatlock. Aki, que tu vois un autre gatlock à la spécialisation d'hier, non? Les gens s'amusent à faire donc les élixirs. Bah, les gars, les tiges, mettez-les les candres, vous devez le علينا. Je voulais adner donc le bouclier ou les gars, le dragon, les tiges, les chiens sont chauds, tu frises ou donc si. Ou la l'autre gars, le gars, les candres, avec les chiens, donc l'activité frénétique, يعني كطلع الراتيو ديال اللي زاتاك ديالك السرعة ديال الضربات ديالك كضرب بزاف بار مينوت اولا في الثانيه سكي في كترتب عليه اوغمونطاسيون في الديغا بار سكوند ما علينا بارلون دوتر شوز شوفوا شنو عنده ديسكوتي دان اوتر سوجي دو كوا فولي فو اوكي كان باغي يشرب معنا شي كويس اوكي vous avez dit qu'on devrait aller boire un verre avec vos troupes ouais allez on va bien se marrer
Ah, merveilleux. On va pas boire seul. Comment ça va, crème de la crème? Votre grâce, je suis heureux qu'il puisse faire cette blague à quelqu'un d'autre. Il est toujours comme ça? J'en ai bien peur. Le patron adore donner des surnoms. Eh, quand j'étais petit, mon nom c'était juste une série de chiffres. Sous le Kun, on se donne tous des surnoms. Et ils portent des chemises sous le Kun, patron? Ou ils se baladent tous avec des bandes de tissu sur les seins? Ça s'appelle un harnais, Crème. Oui, c'est pour que tes seins d'homme soient plus pigeonnants. Dis-moi si t'as besoin d'aide pour serrer. Tu pourrais vraiment faire ressortir ton côté armoire à glace. اوكي اذا هنا كتبين هذاك الكوتي فيمينان ديالها اوكي علاش اختاريتي انك تبيني لابارونس بحال النوم Vous n'avez pas besoin de vous faire passer pour un homme pour être mercenaire. Je ne me fais passer pour rien. Akunandar, Krem serait un Akunatlok. C'est comme ça qu'on appelle quelqu'un qui naît avec un sexe mais qui vit comme l'autre. Et les Kunari ne traitent pas ces Akun différemment des vrais hommes? Ce sont de vrais hommes. Comme toi. Ton peuple n'est peut-être pas si mal, finalement. N'y crois pas trop, Crème. On punit quand même violemment l'impertinence. Quoi qu'il en soit, voici le reste de la charge. Ou ce qu'il reste du reste. Beaucoup d'entre eux sont partis chercher de l'alcool fort. Là, c'est Rocky et l'écorcheuse. Et là-bas, il y a Sutur, Talassienne et Mossad. Ils sont tous plus tarés les uns que les autres, mais ce sont mes tarés. C'est une bonne troupe que vous avez là, Aboul. Ah, on se débrouille. Personne ne va à la charge, parce qu'on va comme des bourrins. À moins que dans les parages, il y ait des liquidités noirs. Après toutes les batailles sanglantes, on les prend au chauvin. Demain qu'il pleure, qu'il ment. Merci d'être passé, chef. Je suis content que vous ayez rencontré une partie de mon équipe. اوكي محيحين اسبيرو اننا ممكن دابا نهضروا مع ديك الخيتي يكون تشارجا السون ديالها مزيان والو ما باغاش صافي خصنا حتى نخرجوا من لوكاليزاسيون ونرجعوا سوا غنمشيو نطلعوا عند كول كنا باغيين نقضيو غراض مي تنمشيو نطلعوا عند كول دابا نعطيوه سميتو لاميولات ديالته وتال من بعد تنديبلاصاو من فور سيليس ونرجعوا ليه ونعاودوا نشوفوا معاه اوكي مشيو عند كول Ok. Ça aurait facilité beaucoup de choses, c'est sûr. Mais c'était coloré. C'était joli. Les serviteurs ont du mal à se souvenir de certains événements étranges. Ok. Mais... je pense qu'elle a pas aimé récupérer la mission. Je ne sais pas si j'ai pris la mulette qui m'a pris la mission. On va voir ce qu'il y a. Je suppose que c'est vous qui avez jeté les navets dans les cheminées. Cru, ils n'ont pas la même odeur. Ok. Vous vouliez que le soldat les sente pour qu'il meure en pensant être chez lui. Il était chez lui. Quelqu'un a laissé des prunes pelées sur le rebord de la fenêtre. Ça attire les mouches. Les araignées ont faim. Et les guérisseurs peuvent se servir de leur toile pour traiter les plaies infectées. Les prunes sont déjà mortes. Elles peuvent bien aider. Quelqu'un a volé toute une meule de fromage. Les souris aiment le fromage. Et est-ce qu'elles aiment aussi la menthe hachée? Ça, c'était pour les chats. Donc, le fromage attire les souris attirent les chats, et puis ils sentent la menthe? La menthe fait danser les chats. Comme ça, la cuisinière rit au lieu de crier sur les filles de cuisine. Les fourneaux, la fournaise, c'est chaud, comme à Dars. Le vieux cuisinier gît, la tête en mille morceaux. Il faut qu'elle réussisse, que rien ne brûle cette fois. Mais si elle rit, elle oublie quelques instants. Ok. Nous parlerons plus tard. Sans doute. اوك اذا كيشوفوا كيفاش كان كيساعد كيفاش كان كيساعد الناس عنده طرق متميزه ديالته باش كيساعد
باش كيساعد الناس اللي محتاجين واللي تسمع الافكار ديالهم. سو فانا مازال ما خديتش هذيك لاميولات اللي خصني نجيبها لي. سو فخصني نمشي نطلع ضروري دابا لطاب استراتيجيك. سو ليتس جو نمشيو مباشره لتماك. ما عرفتش واش خاوي لانفونتير ديالي ولا لا. شوف لانفونتير شحال فيه. 85 خاصو يخوى. اوكي خليتو نساليو الحلقه لاننا غنساليو بطبيعه الحال هنا في فورسيليس. تنسالي الحلقه ونمشي نبيع داك الشيء عند الماركشون باش يلا ما نضيعش الوقت في تماك عند الماركشون في البيع والشراء. نمشيو مباشره عند سميتو عند لاطابل استراتيجيك ديالتنا ونحاولوا نحطوا فيها دوك لي ميسيون اللي بغيناهم يداروا. جو بونس يمكن كاين عندنا شي اتشو ديال الانكيزيسيون خاصو يدار. ما عرفتش بقيت عاقل نشوف. اوكي اذا عندنا اناتو ديال الانكيزيسيون. غادي نحاولوا اول حاجه اننا نحطوه في لا فورس هنا في كونيسونس دو لا بيغ، لان هذه في صراحه من الحوايج اللي خصك ديرهم في الديبار حيت كتزيدك دو ليكسبيريونس على لي زونطري دو كودكس اللي تتاخذهم. جو بونس عندنا دابا كناخذوا على لي زونطري دو كودكس واقيلا 125 بوان ديكسبيريونس. الا زدنا هذه غتولي واقيلا شي 150 شي حاجه بحال هكا على ما اظن. وكذلك كتزيدك دي زونطري جداد في الحوارات اللي ممكن انهم يفتحوا لك دي ميسيون اللي خاصين دي زاكتيفيتي كريمينال اولا نشاطات اجراميه اللي ممكن توقفها مثلا دي بوندي او لا مثلا سميتو لي فيناتوري او لا لي سميتهم الاخرين لي طومبلي روج ولا شي حاجه بحال هكذا. سو فوالا غادي نحاولوا ناخذوا هكذا مباشره ونمشيو دابا ناخذوا هذوك لي ميسيون اللي سالاو اللي من بينهم طبيعه الحال لاميولات. فوالا هي هادي اوبتونير لاميولات ديال كول. فوالا حنا خديناها. شنو عندنا هنا؟ افرونتي لي ماج دو مارش بوات. فتحت لنا ميسيون جديده سير لاطاب استراتيجيك. دينا 60 بوان ديال الانفلونس. 60 بوان ديال الانفلونس. مساله مهمه اللي خصكم تعرفوها هنايا، وكنشكر بزاف الصديق اللي تفاعل معنا على يوتيوب وقالها ليا. جو بونس انكم غتقدوا تشوفوا يمكن الكومونتير ديالو في الحلقات القلال اللي فاتوا. سيكو انه الوقت اللي تشوفوه لازم باش دير مثلا شي ميسيون، مثلا نشوفوا مثلا هذه شحال خصها. هذه خاصها 20 ساعة مثلا إلا دارتها السوق ليليانا ولا دارها كيولان ولا دارتها جوزيفين خاصها 16 ساعة. هاد 16 ساعة ماشي بالوقت وسط لو جو، وإنما بالوقت الحقيقي ديال البيسي، يعني التوقيت الحقيقي. يعني خصني نرجع حتى لغدا بعد نلقاها سالات هاد الميسيون. غنفتح لو جو غادي يطلع لي الميساج أن الميسيون سالات، راه الرابور ديال جوزيفين موجود. سو ممكن أنك أنت دير واحد التلاعب بسيط، هو أنه إلا كنتي باغي دوز مثلا لي ميسيون اللي في الطابل الاستراتيجي كاملين، ولا بغيتي تخوي عليك لاطابل استراتيجيك شويه باش توصل لواحد المستوى معين، فممكن انك تبدا تاخد لي ميسيون وتسد لو جو تسوفغاردي وتخرج ودوز الوقت في البيسي وتعاود ترجع تحل سميتو تحل لو جو، غادي تلقى لي ميسيون دازو. وهكذا دواليك تتسالي كاع لي ميسيون ديال لاطاب استراتيجيك في واحد الوقت قليل. تضرب كل شيء في واحد ثلاثه السوايع وانت تدخل وتخرج تبدل الوقت وتعاود ترجع. اولا مثلا بغيتي دير دي ميسيون ديال رافيطايومون، يعني تجيب لي ريسورس من لي لوكاليزاسيون، مثلا لي ريسورس ديال الهنترلاند، الريسورس ديال بوسكغير، ريسورس مثلا ديال لابورت دي بونو. كتمشي كديرهم، هما تحتاجو تقريبا 13 دقيقه 9 دقائق وداكشي، تمشي ديرو تدوز 10 دقائق في الوقت ديال البيسي تعاود ترجع كتلقى الميسيون سالات. تبان البعض انها مفيده، تبان البعض ماشي مفيده، ولكن الاساسي في المساله هو انها اسيوس. عرفتوا دابا على لو جو، لذلك فتنشكروا صديقنا بزاف. كنقدم ليه تحيه من هنايا، نسيت على السميه ديالته، مي بون تنشكروا الا تفرج في الفيديو فانا تنشكروا بزاف. سو فوالا غادي نخليو جوزيفين دير لا ميسيون ونمشيو. انا جو بو با لا فير باسكو كنسجل داكشي كونتينيو خمسه سته الحلقات، دونك ما نقدش نبقى نخرج ونبدل الوقت وندخل وداكشي. سي با بروديكتيف، ما غاديش يخليك ما غاديش يخلي الانتاجيه مزيانه. اوكي نصيفطو كولان هنايا ونصيفطو اونكيت سيغ لو سينيور انزو دو لونتيفا. نشوف شنو عندنا اخر. ركروتي دي زوم بوغ لانكيزيسيون. ressources des marches solitaires. OK شنو كاين عاوتاني هنا؟ ressources du bourbier délaissé. دونك لي ريسورس اللي قلت لك ممكن اللي قلت لكم ممكن انكم تجيبهم، اولا حتى الميسيون مثلا ديال غاني د لارجون حتى هي ممكن دير لها بحال هكاك. اوكي جو بونس انه عندنا في هذا لو سيكتور ما كاينينش دي بزاف ديال لي ميسيون. كاين هنا ressources obtenir des plantes. جو بونس لونسيو هادي يلا في 12 دقيقه نيت لي بلونت نجمعوا لي بلونت فوالا ونخرجوا في حالتنا.
ونمشيو دابا عند كول غنقدو نعطيوه دابا لاميوليت. دونك اشنو غادي نديرو باش ما نضيعوش الوقت؟ غادي نتلاقاو عند كول، غادي نحبس انا الوقت هنايا ونتلاقاو عند كول. اوكي اذا احنا وصلنا عند كول نحاولوا نهضروا معاه. اوكي تشوفوا بعد هذا الكوفر هذا شنو كاين فيه. اوكي 73 شابو اميولات دو بوفوار مزيانه هذه. يوزاج اونيك ديال كول مزيانه ناخذوها نعطيوها ليه. 26 جوبونس حسن واقيلا اللي من اللي عنده دابا. مصدر لا علاقه هذه ناخذ نبيع نيت. غادي نبيع ناخذ نبيع. يلا نهضروا معاه دابا. كول ما بغيتيش تهضر. J'ai trouvé l'amulette dont parlait Solas. Vous voulez l'essayer? Oui, mais pas ici. J'aime bien cet endroit. Il nous faut un lieu qui n'ait pas d'importance, qui puisse disparaître si besoin. Qu'est-ce que j'en fais? Vous avez trouvé l'une des amulettes. Excellent. Je peux? C'est simple. Vous la mettez, je l'imprègne de magie, et vous devriez être protégé. Vous êtes prêt, Cole? Je ne peux pas devenir un monstre. Ah! C'était quoi ça? Ah bon, mais qu'est-ce que vous faites au petit? Il essaie d'empêcher les mages du sang de me contrôler, comme les démons de l'inébranlable, mais ça n'a pas marché. Il y a quelque chose qui bloque le sort. Comme le fait que Cole ne soit pas un démon, par exemple. Ok. Radib de Darboli de Bjouj. Varik a peut-être raison. Je ne sais pas ce qui est Cole. Cole est un démon. Ok. Solas, est-ce qu'il serait possible que l'amulette ne fonctionne pas sur Cole parce qu'il est trop humain? Même si le cas de Cole est particulier, ça reste un esprit. Eh oui. Un esprit qui ressemble étrangement à une personne. Je ne suis pas important. Vous n'avez qu'à enfermer les parties de moi que quelqu'un pourrait essayer de contrôler. Concentrez-vous sur l'amulette. Dites-moi ce que vous ressentez. Une chaleur, une couverture douce. Mais elle s'accroche, s'arrache. Je n'ai pas la bonne forme. Il y a quelque chose. Là-bas. Dans cette direction. On va trouver ce qui empêche l'amulette de fonctionner et on va y remédier. Petit, allez chercher Colin et travaillez avec lui sur la carte pour retrouver l'origine du problème. Vous voulez bien venir avec moi ? Tous ? Bien sûr. C'est bon, j'ai compris. Vous aimez les esprits. Mais il est venu dans ce monde pour être une personne. Respectez ça. Tout ce qui m'importe, c'est de m'assurer que les Venatori ne puissent pas contrôler Cole. Si vous le dites. Mais ce rituel ne marche que sur les démons, non ? Ça n'a rien d'une histoire farfelue, fils de la pierre. Nous ne pouvons pas changer notre nature aussi facilement. Ah oui? Il faut simplement régler le problème, et pour ce faire, nous devons retrouver ce qui bloque le sort. Ouais, ça devrait me tenir le mois. Laissez-moi un instant. Bonjour, je peux vous aider? Vous... Vous m'avez tué! Quoi?
Je ne vous connais même pas. Vous avez oublié. Vous m'avez enfermé dans le donjon de la flèche. Vous avez oublié. Et je suis mort dans le noir. La flèche? Cole, arrêtez. Du calme, petit. Il m'a tué. Il m'a tué. C'est pour ça que ça ne marche pas. Il m'a tué. Et je dois me venger. اوكي okay, يبان انه بوتيتر كاين شي تداخل في الذاكره ولا شي لعيبه عند كول. كيفاش قتلوه؟ واش هو اون ام ديال شي بيرسون وقتلوه هو في الحياه ديالو، من بعد تحول انيسبري وما مشاش ما خدش داك الروبو ديالو كيف ما تيقولوا في الثقافه العامه ديال لي جو، داكشي ما خداش الروبو ديالو وما مشاش من العالم السفلي او لا شي حاجه اخرى. اون فافوار انا ما فهمتش والو. جو نكومبرون با. S'il vous avait tué, vous seriez mort, non? Cole, cet homme n'a pas pu vous tuer. Vous êtes un esprit. Vous n'avez pas de corps. Un corps cassé, ensanglanté, cinglé contre la cellule de pierre, le ventre noué dans l'obscurité, dans l'humidité, un apostat capturé. Ils l'ont jeté dans le donjon de la flèche à Val-Royo. Ils l'ont oublié. Il est mort de faim. Je suis arrivé pour aider. Mais je n'ai pas pu. Alors je suis devenu lui. Cole. Si Cole était un apostat, ça veut dire que le gars qu'on vient de voir était un Templier. Il devait acheter du lyrium. Laissez-moi le tuer. Il faut. Il le faut. Ok, شنو عندنا هنايا؟ كول دو باردوني، شنو غادا تعطينا؟ غادا تعطينا كول دوفيان دافونتاج ان اسبري، لاميولات بو فونكسيوني كوريكتومون، اذا غادي يكون عندنا حدود اكبر باش لاميولات تخدم عليه. كول دوفيان دافونتاج اومان، الى قلنا لي كول دو غوندير يعني خصو يكبر، يعني يكبر قلبه ويكبر عقله زعما ويسامحو. جو بونس هادشي اللي فهمت. غادي يولي بلوس اومان. الوغ كو الاخر غتقولها لي، غتقول لي سامحيه بطريقه شنقولوا حنا عاطفيه يمكن. سولاس فوت غافي سولاس. On peut pas laisser Cole tuer cet homme. Personne n'allait suggérer ça, Loustic. Cole est un esprit. La mort du vrai Cole l'a blessé, détourné de son but. Pour retrouver cette partie de lui, il doit lui pardonner. Facile à dire. On ne pardonne pas comme ça à quelqu'un qui vous a tué. Peut-être pas vous, mais un esprit en est capable. Je vous vois que je n'aurai dit, Ghoul. Varric. Qui est en colère? Il faut qu'il digère. Un esprit ne digère pas ses émotions, il les incarne. Mais ce n'est pas un esprit. Il s'est fait homme, et les hommes changent. Ils se font mal, et ils pensent leurs blessures. Il a besoin de gérer ça comme une personne. Ça altérerait son essence même. Il s'est infligé ça lui-même en quittant l'immatériel. Je l'aide juste à survivre. Ok, donc comment تكلمنا donc فكول الا مشينا بسميتو بالنصيحه ديال سولاس فهو خاصو يسامح باش يلاه يبقى في الحقيقه ديالتو كاسبري. الا تبعنا سميتو الا تبعنا فاريك ففاريك تيقترح انه خاصو يوعى بهذاك المشكل اللي كاين ويحاول يتفهمو ويتقبلو عقلانيا، وبالتالي كيولي انوم بلوس، كيولي انسان اكثر. اوكي جو كومبرون توجور با الحشومه، حنا ماشي يمكن لخينا لديك الدرجه. حنا باغيين نخليو لاميولات تخدم عليه، سو جو بونس غنختارو كول دو باردوني. ولو ولا انسان عاوتاني بوتيتر لاميولات ما غاديش تبقى تخدم عليه كاع، اولا حتى هذاك لو بوفوار ديال لي فيناتوري اللي تتحكم في لي ديمون ما يبقاش تخدم عليه. جو بونس ايدر وايز يعني اولا بالطرق بجوجهم هو غادي يكون بعيد من لي فيناتوري، مي الطبيعه ديالته غادي تبدل، سواء غادي يبقى ان اسبري غيولي اسبري اكثر او يولي اوما اكثر. شنو بان لكم؟ صراحه محير هذا الاختيار. اش غادي نختار انا؟ شنو بغينا نديرو الكول؟ نخليه في طبيعي جوج الدراري سولاس مصباح نكعيو فيه نديرو معاه مزيان. كول دو لاشي بريز. Je crois pouvoir l'aider. Cole, venez avec moi. Thank you.
Impossible! Vous ressentez la douleur de cet homme, Cole? Il se rappelle maintenant. Il sait qu'il m'a tué. Non. Ressentez sa douleur, sa culpabilité, la honte qu'il a fait fuir les Templiers. Ne vous en faites pas, on effacera son dossier. Il me tape sur l'épaule, une odeur de métal huilé et de sang. Il sourit comme Louis quand il m'a forcé à noyer les chatons. Les rires frappent les murs, comme les poings d'un petit enfant. Je suis désolé. Je vous demande pardon. Il souffre, Cole. Et vous êtes un esprit de compassion. Oubliez. Je crois que c'est terminé. Ça va, petit ? Oui, il est libre. On est tous les deux libres. Ça a l'air de fonctionner. Cole devrait être correctement protégé. Vous l'avez vu depuis ? Vous l'avez entendu parler ? Il parle comme un esprit. N'importe quoi, comme Bartrand vers la fin. Il faut que j'entende cette chanson. Juste une petite minute. Je vais bien, Varric. Ce qui compte, c'est son bonheur. Cole, vous vous sentez comment ? Je vais bien. Il y a du travail. Des blessés à aider, à soigner. Mais moins de pression. Les vieilles entraves sont tombées. Vous n'êtes plus en colère contre l'homme qui vous a fait du mal ? Non. Je l'ai aidé à oublier. Sa souffrance ne me ronge plus. Une femme qui porte deux noms glisse un couteau à la main gauche dans la pénombre. Du miel dans le vin de Léliana. La foi, pas la vengeance. Il aurait pu devenir humain. Peut-être. Mais aurait-il été plus heureux ainsi, fils de la pierre ? اكي اذا سالينا الميسيون مي هذاك الميساج الاخراني اللي قالو جو سي با بوتيتر عنده علاقه مع ليليانا شي ميسيون شي لعيبه شي خصنا نمشيو بوتيتر نعاودو نهضروا معاها يمكن غادا ديبلوكينا شي اوبيراسيون اخرى في الطاب استراتيجيك ولا شي لوكاليزاسيون جديده شي ميسيون معاها بحال اللي كتسنانا في الكلواتر ديال فالونس دونك ارون نو مي بون مزيان جات دابا لا ميسيون مع لا فان ديال الحلقه دونك حنا دابا بخير باش نساليو الحلقه ديالتنا درنا فيها حوايجات اللي ماشي بزاف مي بون مزيانين هضرنا مع بلاك وول دونك فحنا حركنا شي حاجه غادي طرى شي حاجه غادي ترتب شي حاجه على داك الحوار درنا الحوار مع ايرون بول حتى هو غادي ترتب عليه بالضروره شي حويجات اخرين يعني ممكن دوز غادي تلقى مثلا حوار اخر معاه اللي ممكن يعطيك ميسيون اولا يعطيك دي زاكتيفيتي معاه في شي لوكاليزاسيون ما تمشي مع الهينترلاندز ولا تمشي مع الكوت اوراجوز ولا شي بلاصه وديروا مثلا شي اوبيراسيون مع بعضياتكم كذلك فاحنا حلينا المشكل ديال كول بشكل نهائي وفي نفس الوقت فاحنا لحنا دي ميسيون في لاطاب استراتيجيك اللي بطبيعه الحال غنتسناهم انهم يتخدموا وبعد نرجعوا نشوفوهم سو فنتمنى الحلقه عجبتكم سيرتو انها الحلقه ديال الروتور من مورا رمضان نتمنى انها عجبتكم صراحه شي الريكورد والخدمه بحال هكا في يوتيوب فاش كتريح واحد المده طويله تحس براسك ماشي هو داك بليا وادكشن يعني سميتو تحس براسك مدمن دونك فصراحه فرحان بزاف في الحلقه ديال اليوم لاني رجعت لاكتيفيتي رجعت للخدمه ديال الحلقات جداد والريكورد وداكشي ماشي على الابلود راه دائما كونتينيو لانه دائما تخلي كتحط البروغرام باش يكونوا الحلقات ديما واجدين باش تابلود وانا كنهضر على لاكتيفيتي ديال التسجيل وديال المونتاج سو مقالي نقول لكم تهلاو فراسكم نتمنى الحلقه عجبتكم في الحلقات الجايين غادي نحاولوا اننا نكملوا لي زاكتيفيتي اللي كاينين هنا في وسط الفورسيليس قبل ما نديبلاصاو مثلا الفارويو نشوفوا الميسيون ديال جوزيفين وكاين حتى شي ميسيون اخرى تماك خاصه بكالبيرنيا واحد لو مارشون كان قال لنا بلي راه عنده دي زانفورماسيون عليها دونك فحنا غادي نمشيو كالبيرنيا هي القائده ديال ليفيناتوري اللي هما مرتزقه ماج من سميتو من
التيفينتير اللي متحالفين مع كوريفيوس وهما الدراع الايمن ديالو طبيعة الحال هما اللي تيقوموا لي بالمهام ديالو الى اخره الى جانب لي طومبلي روج. حنا تقريبا دمرنا الاغلبيه ديال لي طومبلي روج ولكن لي فيناتوري مازال ما تخلصناش منهم لان كالبيرنيا مازال عايشه وهي القائده ديالهم. سوف حنا هادشي اللي غنديروا ان شاء الله في الحلقه القادمه غالبا غادي نحاولوا طبيعة الحال اولا غادي نحاول قبل ما ندوز الحلقه الجايه نحاول ان شاء الله نمشي نخوي لانفونتير شويه باش يلاه نكونوا موجدين الا لقينا شي لوت ولا شي حاجه مثلا فارويو في لي ميسيون ناخذوه سينو ملي نساليوهم فحنا غندوزو لوك لوكازياسيون صغار سواء الكلواتر ديال فالونس سواء الكاير اوسوين ولا هذاك لو طومبل الاخر ديال لي زيلف اللي ممكن ان نلقاو فيه شي لوت اللي يكون مزيان. اذا مقلي نقول لكم تهلاو فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الماجيه. السلام عليكم.